كنت اروح لاحمد السبكي بالليل مثلا. انت بتضحكي على ايه؟ كان بيعمل فيك ايه؟ كان بيعمل فيها ايه يا حضرتك؟ انا من كتر ما انا بحب الراجل ده جدا فعلا كنت خايفه عليه. والله. كنت خايفه عليه ان هو يبقى رئيس بتحبيه البلد. منين وانت ما تعرفوش؟ كلامك متناقض ليه؟ بحبه، انا شايفه عارفه تاريخه وعارفه هو لما عامل كان ايه شخصيه لمصر. معروفه انا ما كنتش اعرف صحيح انت صباحي. انت مش قاري عنه، انا كنت قاريه هو حد وقاريه من قبل الثوره عنه هو وعارفاه تاريخ كويس يعني جدا. عشان حضرتك طبعا قاريانا؟ تاريخ، طبعا تاريخ. عرفينا اصل انا ما اعرفش صراحه. لا مش هعرفك واحنا قاعدين كده، انت ممكن طب تخش انت ممكن على تغيري جوجل رايك مين اللي بقى. تاريخ؟ نعم فندم. مين اللي تاريخ؟ بتقول لي حمدين صباحي. ليه تاريخ في ايه؟ استاذ حمدين صباحي تاريخ في ايه؟ مش انت اللي تسالي يا ريهام؟ انت المفروض عارفه الحاجات دي. صحفي. تمام اوكي. طب ايه خلاص. التاريخ يعني؟ خلاص مش هنتكلم في لا يعني الموضوع ايه ده الفرق بينه وبين تاريخ استاذ محمود سعد؟ ايه الفرق بينه وبين تاريخ انا مش هقارن ما بينه وما بين عادل حد. حموده؟ انا مش هقارن ما بينه بالعكس وما بين الناس حد. دي اعلى بكتير. حبيبتي هو مش هو اعتقل انت مره ولا حاجه؟ كام مره بقى لا اعتقلوه طب كام خلاص مرة؟ هاتي بقى رئيس الجمهوريه احمد فؤاد نجم. لا اعتقلوه كام مره عشان خاطر ايه؟ لا ما انا اعتقلوه بسالك عشان لو خاطر هنعمل بالاعتقالات يبقى احمد فؤاد نجم، يبقى بليغ مرتضى حمدي، منصور يبقى اعتقل مرتضى أكتر من منصور. على فكره في ناس مرتضى منصور. في ناس اعتقلوا بسبب تحيزهم لجماعه، وفي ناس اعتقلوا بسبب ان هم كانوا خطر على البلد، ايوه وفي بس ناس اعتقلوا يفهم إيه؟ بسبب ان هم كانوا يفهم بيحبوا إيه مصر واحد بجد. يشتغل صحفي يفهم ايه في رئاسه بلد؟ يعني اكيد مش هيعرف يعمل انت حاجه. ما كنتيش شايفه ان هو كان عنده برنامج؟ برنامج ايه؟ طب ما احنا طب ما كل واحد كان عنده برنامج بس يعرف ينفذه يعني برنامج ولا زي لا؟ اللي في التلفزيون اللي انا فيه سمعتيه؟ دلوقتي؟ برنامج في التلفزيون لا يعني ولا برنامج ادار تخيل؟ ايه قبل البرنامج كده؟ الانتخابي ادار بتاعه. ايه قبل انت كده خير عشان اديله بلد يعني سياسه وحكم واقتصاد وكل حاجه؟ ايه خبرته عشان يعمل ده؟ رندا البحيري. مصر كلها بتقول ان انت رحتي لحمدين صباحي عشان تاخدي دور مع خالد يوسف. اه صح. ده حقيقي؟ جدا. كان ايه الدور؟ لسه هتشوفوه ان شاء الله في الفيلم اللي جاي. في الفيلم اللي جاي. مم. انت كنت حامل وعملتي برنامج وانت حامل؟ عملت برنامج وانا حامل. ما كنتيش خايفه؟ لا ما كنتش خايفه. اي حاجه بتجيب فلوس تعمليها؟ على فكره انا طول عمري وحياه ربنا وحياه ربنا وحياه ربنا كمان مره، طول عمري قاعده في البيت والشغل هو اللي الحمد لله بيجي لي لحد بيتنا. انا ولا عمري سالت حد عشان خاطر اشتغل، ولا عمري رحت اتعرفت على حد حتى، ولا مخرجه ولا مخرج ولا شركه ولا كذا علشان خاطر اشتغل. يعني طول عمري بشتغل الحاجات اللي بتجيلي وتعجبني، عجبتني بشتغلها، ما عجبتنيش ما بشتغلهاش. عمري في حياتي ما سالت حد عن حاجه الحمد لله. ده في ناس وأولاً- كبار في الوسط بيكلموا مخرجين يقولوا لهم عايزين نشتغل لا انا معاكم ضد ده، وكده. انا ما بحبش كده، ولا انا ولا حتى بتصل اعيد على حد لحسن يفتكر ان انا بكلمه علشان يعني انت يفتكر. الوحيده اللي بتشتغلي في الوسط انا كله من غير انا معيش علاقات؟ نمر معيش نمر حد خالص. انا تليفوني عليه نمر اهلي وعليه نمر المسلسل اللي انا شغاله فيه دلوقتي او الفيلم اللي انا شغاله فيه دلوقتي، لكن تليفوني معلوش نمر ناس في الشغل اكتر من الشغلانه اللي انا بشتغلها النهارده. بس الحاجه اللي بتجيلي يا عجبتني واشتغلتها، يا ما عجبتنيش وما اشتغلتش. يعني عمري في حياتي ما بيفكروا طلبت فيكي لوحدهم كده من غير ما تبقي صاحبه مخرج او بتعرفي منتج او تعرفي مش عارفه ايه؟ الحمد لله بيفكروا فيا لوحدهم. يمكن ده تميز بقى، يعني يمكن في ناس تانية بتعمل كده، يمكن الله اعلم، لكن انا الحمد لله عمري في حياتي حتى ما عرفت حد عشان خاطر المصلحه. عمري في حياتي ما عرفت حد عشان خاطر المصلحه. ريهام سعيد ضحت؟ انت شفتني طلعت خالص أنا بسألك كممثلة؟ ضحيتي؟ ولا لا لما تلاقيني طلعت كممثله اعرف اني ضحيت. ضحيتي باي حاجه؟ اي حاجه زي ايه؟ رحت قابلت المخرج، شربت معاه نسكافيه، رحت معاه مثلا رحله، حاجه كده بس، والله او حاجه بسيطه يعني. انت ضحيت؟ طبعا. عملت ايه؟ كنت اروح لاحمد السبكي بالليل مثلا. انت بتضحكي على ايه؟ كان بيعمل فيك ايه؟ كان بيعمل فيها ايه يا حضرتك؟ كنت تروح احمد السبكي انا راجل بيعمل هيعمل إيه؟ معايا فيها ايه يا حضرتك؟ انت بقول لك ضحيت انت بتقول لي يعني استاذ احمد السبكي مثلا شغال في فيلم تاني مثلا، تلاقيني اروح بقى واقف معاه طول النهار، مش عارف ايه، اطلع ضيف شرف ببلاش، اجيب فرقتي، بضحي عشان يشغلني الفيلم اللي بعده. فما لاني تعبت معاه في الفيلم الاولاني ده. طب شفت اهو، يعني انت مع ان فيها تضحيات غير قله الادب، غير الحاجات الوحشه. ده انا راجل. يعني في تضحيات، عشان كده سالتك انت ضحيت. انت بقى ضحيتي بايه؟ عشان كده سالتك. انت قولي على ضحيتي فكره بإيه اقول بقى؟ لك على حاجه، بس اقول لك على حاجه، انك تقعد مثلا تبقى وجه جديد وتقعد في لوكيشن في صحراء مثلا من غير اوضه، دي تضحيه. وانك تقعد طول اليوم وما يسالكش هتاكل ايه ولا مش هتاكل ايه، وفي الاخر يجيبوا لا لك لا لا اكل لا. على دماغهم زي ما انا هم مش عايز عايزين. تضحيه دي يا حضرتك. ده انا تضحيه. ما بتكلمش على تضحيه. لا ما هو اصل انت مش هتيجي تسالني لا انا التضحيه دي بقى اي حد انا مش ضحيت ولا ما ضحيتش انا مثلا بنيه تانية. مش هتسالني انا اولا لان انت عارف سمعتي كويس، واولا انت عارف ان انا بنت ناس لا مش الحمد قصدي لله مش سمعة، لا جدا. لا. خلاص ما هو انت بتقولي انا مش قصدي لا التضحيه لا دي. لا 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 قصدي يعني مثلا اقول لك حاجه، تجيبي له هديه مثلا، يعني اتكلمي خليل هو ده دي تضحيه؟ تضحيه. اجيب له هديه؟ تتودد واقرب.
دي مش تضحيه يا حبيبي، ان انا اجيب لحد هديه او اتودد له او اتقرب له علشان خاطر انا مثلا ايه التضحيه بالنسبه بحب لك؟ الناس دي مش ايه تضحيه. التضحيه طب بالنسبه لك؟ اللي انا قلتها لك بقى، ان انا اه اروح اللوكيشن الاقي نفسي كذا كذا كذا، او الاقي معامله وحشه انت للوجوه الكلام ده خلاص الجديده، كده اشتغلت او فيلم، الاقي انا مش قصدي عارفه قبل ما ايه. تشتغلي كده انت اشتغلتي خلاص، لا قبل ما تشتغلي. يمكن ربنا سبحانه وتعالى الحمد لله اه ادهاني كده من عنده نعمه ان انا ما اتعبش عشان خاطر اخش الشغلانه، لان انا سبحان الله ما كنتش عايزاها اصلا. اشتغلتيها ليه؟ ما كنتش، ما جت كده بالصدفه وحبيتها بعد ما اشتغلت. تحس ان كلامها بس هي مظبوط؟ رندا، بس انت ما اتبهدلتيش برضو يعني، انت من الناس اللي طلعت على طول يعني، ما مشيتش مثلا واحده واحده او اتبهدلت او خدت ادوار صغيره لا يعني. اخدت ادوار صغيره بس انا ما اتبهدلتش. ما انا اتبهدلتي؟ ما اصلك بتقولي اتبهدلتش. التضحيه ان واحد ما لا ياكلش ما اتبهدلت يشربش. طبعا، لا يعني قصدك ضحيت، لا ضحيت طبعا، ضحيت ان انا اكون مثلا بشتغل في مسلسل مش 100% انا مقتنعه مثلا اه بس دي مش تضحيه، لان في مسلسلات كتير قوي وحشه، لكن انت طلعتي على طول يعني، خدتي ادوار على طول قصدك ان هي كبيره. ضحت؟ ايه ده؟ لا طبعا مش قصدي كده، امال قصدي قصدك ان ايه؟ هي من الناس اللي طلعت على طول، مش اللي هي قعدت مثلا 10 15 سنه تاخد ادوار صغيره وطلعت بعد كده. مش انتصار، مش وفاء عامر، مش غادة عبد الرازق، مش الناس دي. فاهم قصدي؟ من الناس اللي طلعت على طول. هي عارفه طريقها فعشان كده ربنا اكرمها.